بحضرتك يا فندم. عايزين نتكلم عن مفهوم الحريه في السينما لدى الشباب. النهارده احنا في مركز شباب مدينه نصر، احنا المركز القومي للسينما وزاره الثقافه، انتاج افلام الشباب، وعندنا فيه مدير وحده افلام الشباب. مركز برئاسه الاستاذ الدكتور احمد عوض، استاذ الاخراج المعهد العالمي للسينما تكوين الفنون، ورقيب منظمه على جهاز الرقابه على المسابقات الفنيه. النهارده احنا نلتقي لاجل تكريمه بدوره في هذه المبادره، ساعة مفهوم السينما لدى الشباب ودعم فكره من اجل مفهوم الحريه لدى الشباب. موضوع شائك جدا، ونقطه جوهريه لازم نقف عندها، خصوصا يمكن الايام اللي احنا فيها ديت. الحريه بتنشا اساسا من البيت، الاسره، المدرسه، الجامعه، ثم العمل نفسه. النهارده دي كلها مؤسسات بتتطلب ان يكون في ارتباط كامل بينها، زي ما هم مرتبطين الشباب على مواقع التواصل الاجتماعي. دي برضه مواقع حقيقيه حيويه بتتصدر. طيب السينما ما نقدرش نغفلها، السينما هي الفن السابق كلها. لو احنا عندنا فعلا السبب في احد الفنون اللي وصل للشباب زي الموسيقى، الغناء، كل دي وصلت للشباب من قبل كده بكتير، بس السينما يمكن لو اتاخرت شويه، انما هي بتجمع كل هذه الفنون في عمل حي واحد. العمل دوت بيأسسه المشروع الفيلم. عشان يفهم ايه هي الحريه لازم يكون عنده اعتقاد ايماني بنفسه وثقه بالمجتمع اللي هو فيه. الترابط اللي احنا بنتكلم عليه اجل انشاء دوله جديده بعد هذه الثورات اللي فيها الشعب المصري، لازم ان هو يكون عارف هو حريته يملكها، لكن الا تطغى على حقوقه.